مازال ما تفهمناش على حاجة اخرى. مازال حاجة اخرى ثاني. راك قبل يا سي مقدود بهذا الشيء كامل. الشي عمر. عندي ولد واحد. الشي عمر. نعم. تفهمنا، نعمك الخير انا وياك دروك. بصح راك زدت يا سي قاسي بزاف. زيادة في الخير ان شاء الله. ان شاء الله. ومازال كما قلنا يعني la conclusion donc. قلت له بلا عندي 500. اسمح لي يا وليدي، استنى درك ما تخافش. عندك ثاني 500 نتاع الشروط. 500 فرنك. الطوموبيل من بعد نهضروا عليها. ياك. عندي موبيلاتي portable. هذاك الشيء دبر راسك، دير طوموبيل كبيرة ولا صغيره. اسمع يا سي قاسي. نعم. مع من راك تتكلم، مع باباه ولا معاه؟ كيف شي مقدور. بابا انا نتزوج. ها عندي دراهم. الله يبارك. خبيهم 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 خبيهم. كيف انت ولا باباك البركه. الله يبارك. اسمع. ايه. ما انا قلت لك اسي عمر نديرو 500. 500 فرنك مليح. مليح. لا 500 فرنك ما عندنا ما نقول، ما عندنا ما نقول. هما رانا قابلين ب 500 فرنك، راني قابل. اسمع اسي مقدود. انا. نعم اخي الخير. قلت 500 ما قلتش فراك ولا درون. 500,000. 500,000. نعم. يا سي قاسي. هذا الشيء كاع زيادة على اللي طلبته من قبيل. معلوم. واش جاب كيما نقولوا حنايا الماكلة لل dessert الفاكهة. ما تزعفش يا سي مقدود، ما تزعفش. كيما قلت لك اسي مقدود. اسي عمر تهلا. بابا. واشنو؟ جيت معايا راما غير. فهمتوا؟ جيت معايا la marraine. الكوزينة، نروح ندخل الكوزينة. جيت معايا la marraine بابا. سمعت اسي عمر؟ إيه. اهضر شوية مع سي مقدود. ايه. الشراقه رفدي رفدي. ما معايا la marraine بابا. شوف يا بنتي. كي هي. ما على باليش. سي قاسي. نعم. شكون هذه؟ شكون؟ هذه. ايه. هذه راك تشوف فيها الله يبارك. بابا. هذه بنتي. هذه هي بنتك. هذا بنتي. نوضي نوضي بنتي العزيزة، ريح باباك. يا المؤمنين. الله يبارك الله يبارك. بابا ما قلتليش شكون هادو. هذا سي عمر تعرفيها بنتي. وهذا راجلك. خلاص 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 الفرحة على بالك. وهذا سي مقدود نسيبك. الله يبارك. باباك. بابا. من هذه الحلوة. هذه بنتي الكاطو. يا بابا. هذا ديها بنتي. احبس. وقيلا حصلت له كاع الكلمة. سي عمر استنى استنى. حاجة سهلة درك تجي خطيبته تقصر معاه شوية وكل شيء يسلك. شوفي بنتي هاو الكاطو اللي جاب لك راجلك، روحي كولي انت وراجلك يا عزيزه بنتي. الله يسلك على خير. تعرف السي عمر. روح لك. هاو السي عمر. زيد. سي مقدود والله سيدي العقل تاع بنادم يروح على بالك اللي عنده ذرية. على بالي على بالي. اخويا بالخصوص غير هاد الطفلة والله غير فوادي راه مقسوم اخويا. لا لا باهيه باهيه يا سي قاسي. اخويا راك تشوف. السر ولبها. الله يبارك فيك. ياك يا سي مقدود. طول عمرك. درك هكذا يتعارفوا بيناتهم ويعرفوا الطبيعة نتاعهم في زوج. مليحة بنتي كولي انت وجوجك كولي. جابوا لي الكاطو. يا سي قاسي. شنو شي مقدود؟ هذه وتطلب لي هذا الشيء كامل. أظن ما تخافش ربي. هذا ماشي. هذا 500,000. هذا السلسلات. يقول. اسمع شي مقدود، احبس احبس stopper. بابا. الا ما عجبكش الحال اخويا ما قلناش. ماشي انا اللي نتزوج وليدي. راهي تعيط لك يا سي قاسي. سكتوا سكتوا خليوها تواسي كيما تحب خاطر. قول له ياكل دوك نتغشى. وليدي. تاكل ما تاكل. خليها برك السي مقدود خليها. ما تاكلش ياكل. خليهم معليش معليش. يا قاسي. شوف شوف خليها دير كيما تحب. كيفاش تدخلوها يا راجل؟ مليح الكاطو. ما تزعفش سي مقدود ما تزعفش. الكاطو. بيناتهم برك خليها. بركة بنتي بركة. كل كل الكاطو. يا وليدي كل. كول كول. ما سي عمر ايش نقول لك؟ يا سي قاسم. نعم. راهي قتلته. هو ما تخافش. قولها نشريك poupée. ليه كل. قولها نشريك poupée. قولها نشري لك poupée يا سي قاسم. اسمع سي قاسم قول. قلت شي نقول قريقش. سي قاسم واش صار؟ واش بيهم هادو؟ واش بيهم؟ ما تقلقوش. هكذا المعرفة ديالها. هذه المعرفة ديالها. نعم. يا لنا يا زوجي. قولها نشريك poupée يا وليدي قولها. قولها نشريك poupée. قولها نشريك poupée. شريك poupée. شريك poupée. شريك poupée. خلاص شفتها. راني نهضر. ها؟ راني نهضر. يا فرحي بوليدي ولا يهضر. ولا يهضر. الحمد لله وليدي كي ولات بنتي طبيبه وبراتك. الكاطو. برا وليدك يا سي مقدود. الحمد لله يا وليدي. ها شفت؟ الحمد لله كيسلمك. الفرح كيما هذا وين نصيبوه؟ ما نصيبوش يا سي قاسم. نعم. voilà بنتي يعطيك الصحة. هيا سي قاسم. نعم. نقدر ناخذها ولكن بشرط. واش على خاطر براتني. شرط. شرط. على خاطر براتني. براتو مازال يحوس على الشرط. المؤمنين. على كل حال يلزم يشرط. اسمعني سي قاسم. نعم وليدي. لانني ربحت عليها. نعم. نخسر عليها الدم وفادي ونداويها بصح ما نعطيك حتى فرق. اسمع وليدي قريت. هذا بينك وبين الزوجة ديالك. الشروط هما الشروط، les conditions ce sont des solutions، وإلا ما كانش coupe court. هذا اسمع يا بابا. اشنو؟ انا بركاني ما نسمع منك ترفض الزواج ديالي. الخطيب اللي يجي تطلب مليون، تطلب منه نص مليون وزيادة، انا من اللي ثمن. بنتي بنتي فافا العزيزة بس يا بنتي ما راكيش مريضه همانا يا بنتي. لا يا بابا رانيش مريضه وعمري ما مرضت. هذه 6 شهور عملت بروحي مريضه باش تزوجني وتهنى مني، راك رديتني عجوزه يا بابا بغير وقت. واليوم كي جا سي قريقش يا ناخذو يا نقتلو روحي. عندها الحق يا سي قاسي، راك هدمت لها حياتها وحبيت تردها عجوزه بلا وقت، والوقت شوية قاعدة في الدار هكايا. الخطيب اللي يجي تطلب له اكثر من مليون وهي رايحة هكاك ما تزوج ما دير البيت. يا سي عمر وسي مقدود يا ولادي نتوما سمحوا لي الكل، هذا الشيء ما يخفاكمش من الجهل. الانسان اللي ماهوش قاري وماهوش مدخص الناس ما يعرفش هذا التاويلات، وجد غرني بليس الله ينعلو ويخزيه. الله يخزيه وينعلو، الله يخزيه وينعلو. ولكن درك بنتي نوعدك يا بنتي العزيزة بربي سبحانه غير راكي مع راجلك وغير يكشي ويدير. الحمد لله الحمد لله. الله يجعل ان شاء الله دريه صالحه. هيا امين. قريقش سلم عليه، سلم عليه حتى انا غسل وبعد سلم عليه تاع الصح. انا اللي غرني بليس. قاسي يا سي قاسي معليش هيا لعندي هكذا. والله يجعل ان شاء الله الدريه صالحه ان شاء الله. وقولوا امين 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 امين. وشنو قريقش وليت تعقل ثاني؟ نخدم معاك.